صباح النور عليكم البنات، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ نتمنى من الله تكونوا كلكم على خير وبخير، ما ناقصكم حتى شي خير ان شاء الله يا ربي. اليوم اختي نهار جديد، فيديو جديد. اليوم غادي نمشيو لمولاي يعقوب ان شاء الله الرحمن الرحيم. هنا اختي جمعنا حويجات ديالنا كما كتشوفوا، مع تبارك الله بينا كتار ومع البرد ضروري خاصنا نلبسو مزيان، يعني جمعنا الحوايج النيت كما كتشوفوا هنايا. صافي غادي نهبطوا ان شاء الله باش غادي نديرو الحويجات ديالنا في ال coffre باش غادي نقلعوا. خليكم معنا ما تمشيو فينا الكبيدات، ما تنساونيش من الاشتراك و les likes وال partage. الله يسهل عليكم، خليوا لي شي تعليق يكون زوين، وشكرا لكم بزاف. ها انتم اختي هنايا درنا الحويجات ديالنا في الطوموبيل، صافي غادي نطلعوا وغادي نصور لكم البنات اللقطات كاملة. بصراحة هاد البرد تصالح لها مولاي يعقوب، وحق الله العظيم عرفتو دوزنا واحد الاجواء غزاله يا البنات، ومع ديك السخونيه انا كنت مريضه بالرواح مسالي، وخا هكاك مشيت. وهنا يا اختي صافي رحنا غاديين كما كتشوفوا، غادي اختي نكملوا العظيمات. المهم ما تنساونيش الكبيدات من les likes والاشتراك وال partage، الله يسهل عليكم. المهم خليكم معنا وفرجه ممتعة للجميع، نتوما خليكم معنا. بالنسبة للناس اللي ما عمرهم جاو لمولاي يعقوب، صراحة راه زوين مولاي يعقوب، كيداوي اللي فيه شي حاجة كيداويها، اللي فيه البرد عرفتو كيحيدو. المهم مولاي يعقوب راه كيشافي، واللي بغى بالنسبة للناس اللي كيبغيو يكريو راه كيتكرا كلشي تما، كيتباع كلشي تما، اي حاجة بغيتوها البنات كتقلبوا عليها كتلقاوها. المهم اللي فيها البرد واللي شبعانه برد كيضرها الركابي وكيضرها الظهر وهذا، كنصحها تمشي لمولاي يعقوب والله. وهنا الكبيدات هانتوما كما كتشوفوا رحنا وصلنا، صافي كنحيدو حويجات ديالنا من ال coffre باش هكا غادي نمشيو اختي نكملوا العظيمات. هانتوما يعني كنصور لكم الجهة الفوقانيه كيفاش دايرة. هانتوما البنات راه صراحة سبق لي حطيت لكم الفيديو ديال مولاي يعقوب، راه سبق لي حطيته لكم عندي في القناة، اللي بغات تدخل عندي مرحبا بها والف مرحبا، تدخل تشوف الفيديو اللي حطيت لكم ديال مولاي يعقوب، ديال عين الله، حطيت لكم كلشي. المهم الكبيرات انا كنحاول فين ما مشيت نديكم معايا ونوريكم الاجواء اللي كنعيش كيفاش دايرة. وهذا مكان الكبيدات. هانتوما هنايا هذه الدخلة كنهبطوا في الدريجات حتى كنهبطوا حتى كنوصلوا لتحت، حتى كنلقاو الحمام. هانتوما هنايا كيتباعوا الفوطات، كيتباعوا زيوفات الشعر، شامبان، bain douche، الصابون، الكيسات، المشاط، الا بغيتو ما تديو حتى شي حاجة كلشي كاين هنايا، الحوايج كلشي البنات. هانتوما كما كتشوفوا كلشي كاين، طاسه السطوله وهادو كيتكراو، اللي كيبغي يدخل الدوش يعوم كيكري السطوله، كيكري طاسات معاهم سطوله، الطاسات ديالهم كيتكراو. المهم كلشي كاين، الحنة ما تاخذوا حتى شي حاجة، بغيتو تجيو حتى لهنا وتاخذوا. وهذا ما كان هنايا البنات، راني خديت انايا الصابون البلدي، خديت الحنة، انا غدا وانا كناخذ انا غدا كل محل كناخذ عليه شوية. خديت السيوفه ديال الشعر حيت بينا بزاف تبارك الله ما شاء الله، راه لا اله الا محمد رسول الله. هادو الناس البنات اللي كيكريو السطولات، تشريو صنادل ديال ميكا باش تدخلوا تعوموا. المهم ايتها حاجة كاينه هنايا، كنحاول نوريكم كلشي. صافي دابا اختي غادي ندخلوا نعوموا. عرفتوا لقيناه عامر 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 بزاف، ما صلحش ليا كيفاش نصور لكم الدخلة ديال الباب، كنت غادي نصورها لكم ساعة البنات عامر، ما لقيتش كي ندير مع بينا بزاف، خفت البنيات ديالي توضروا ليا صافي حيدت التليفون، دخلت اختي قطعت وكملنا العظيمات نيت. عرفتوا منين دخلنا مع ديك 11:30 ما خرجنا حتى 6:30 ديال العشية عاد باش خرجنا، وعاد راه غا زربوا علينا قالوا لنا دغيا خرجوا، ما حنا كنا باقي مازالين نعوموا وعرفتوا الله ما كتسخاو تخرجوا. صافي الكبيدات هنا حنا غاديين في حالتنا، كنا باغيين ناكلو هكا في مولاي يعقوب. صافي جات خالتي قالت لك يلاه نمشيو لواحد ال restaurant كناكلو فيها، كيديروا الشوا زوين وداك الشيء زوين. صافي ومشينا الكبيدات، هانتوما هنايا حنا وصلنا ليها. صافي انا كنصور لكم هكا شوية على برا، فيها la terrasse على برا، فيها الداخل الفوقي والسفلي. المهم حنا دخلنا لداخل حيت البنات البرد راكم عارفين، عرفتوا انايا مشيت غير بالحوايج ديال الحمام وخديت ال peignoir ديالي باش هكا ما يضربنيش البرد، مع انا اصلا كنت مريضه عرفتوا ما غاديش نلبس الحوايج بزاف، غنوصل كنموت. اللهم كملت اختي نيت ولبست الحويجات ديالي، درت عليا ال peignoir ما درتش، كان عندي واحد ال manteau هكايا خفيف راكم عارفين ما بغيتش نلبسو، درت عليا البيجامه وال peignoir. صافي اختي بقيت سخونة. صافي انا جينا اختي كلينا الشوا. المهم انا غادي نوريكم كلشي. هانتوما الكبيدات باش غادي ناكلو ان شاء الله، غادي نتعشاو اختي وغادي نمشيو معاشين، حيت راكم عارفين راه ما فينا ما نطيبو، حيت الدار كلها مشات لمولاي يعقوب، وملي غادي نرجعو راكم عارفين راه ما فينا حتى شي واحد ما غيقدر يدخل الكوزينة يطيب. اللهم اختي ندخلو معاشين ونهنيو الوقت. هنا كاينين الدروج باش تطلع الفوق صافي. وهنا فين جالسين حنايا، راه فين حنايا. وهنايا نتوما حطوا لينا اتاي على ما يوجد لينا الشوا، بدينا كنشربوا في ديك اتاي سخون. عرفتوا درنا 3 ديال البرادات، جوج راه ما كفاوناش زدنا براد اخر. صافي بدينا كنشربوا ديك اتاي سخون، مع ملي كتخرجي من الحمام ضروري ما كتبغي تشربي شي حاجة سخونة. صافي بدينا نشرب اتاي، شرب اتاي على ما تحط الشوا. صافي الكبيدات دوزنا واحد العشية صراحة غزاله، ما نعاودش لكم، مع العائلة والحباب صراحة واحد الاجواء غزاله. ومع صراحة هاد خالتي تبارك الله عليها ما شاء الله، يعني بنات خالتي ولاد خالتي، وهذا بصراحة في شي شكل والله حتى كنحس براسي عايشه مع خوتي وعادي، يعني في دارها اصلا تدخلي دوري كي بغيتي، تحط حويجاتك كي بغيتي في الماريو ديالهم، حوايجكم حوايجهم، في شي شكل يضحكوا عادي، ما كاينش ديك احتكاك ولا غادي يقولوا ولا غادي يديروا. المهم كناخذ راحتي عند هاد خالتي تبارك الله عليها، الله يحفظها ويحفظ لها وليداتها يا ربي. المهم هنا الكبيدات راه جابوا لينا الشوا، المهم درنا كفته، درنا saucisses، درنا la dinde. يا اختي شوفوا عرفتوا هو كيشوي ويحط لينا، ومع خرجنا سخونين من الدوش جيعانين، عرفتوا هما كيشويو يحطوا لينا وحنا كنضربوا هاك بالك هاك بالك، كنساليو هاد الطباصل كيجيبوا لينا الطباصل الاخرين، كنساليو الطباصل الاخرين كيجيبوا لينا الطباصل الاخرين. المهم البنات ما نعاودش ليكم، مع راكم عارفين الماكلة ديال الجماعة راه كتاكلوا. صافي اختي بدينا كناكلو هنا، حنا كنتعشاو. سمحوا لي اختي الا شهيتكم، الله يسهل عليكم. المهم كنحاول نوريكم انا غير الاجواء اللي كندوزو صافي. سمحوا لي بزاف، كلها راه عنده خير في دارو، كل واحد صراحة راه كياكل داكشي اللي قسم له الله، وهادشي اللي كاين الكبيدات. هنا كنتعشاو اختي. شكرا. هو بقى يضرب لهم. ماما واحد أتي. شربي. هانتوما حنا كنتعشاو. شوفوا هانتوما الطباص الاولى راه مخواو، الطبسيل اللي خوا كنحيدوه مع الماكلة تبارك الله. ملي كيكونوا العائلة ولا هكا كتكون الجماعة كتسكن الماكلة، ملي كتكوني بوحدك والله ما كتاكلي كي بغيتي. صافي الكبيدات انا تعشينا ساينا صافي، هنا حنا راجعين للدار. هانتوما كنحاول نصور لكم لقطات هكا ما نخبي عليكم حتى شي حاجة. صافي انا غادي ندخلوا للدار اختي شبعانين معشين، كل وحده غادي تشد المانطه ديالها وغادي نبقاو نتعاودو صافي حتى غادي ننعسو. وكان هذا هو la vidéo ديالي ديال اليوم، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم وكنتمنىكم ديروا واحد like، الله يسهل عليكم، وشكرا لكم بزاف. وحتى لهنا غادي نقول لكم السلام عليكم وتهلاو ليا في راسكم، الى فيديو مقبل ان شاء الله.